ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة. ما شاء الله، بارك الله، ما شاء الله، سبحان الله، هو سبحان الله، ما شاء الله. ألم نجعل له عينين بارك الله، ما شاء الله. ولسانا وشفتين الله، سبحان الله. وهيك وهديناه النجدين ما شاء الله. فلاقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة. ما شاء الله.